مستحيل، غرفة المشتركين الرهيبة. السلام عليكم، شوف شو اخباركم، وياكم مهدي من قناة دوقة، واليوم وياي هذا الورع في server خليج كرافت. لا تضرب لك، لا تضرب يا ورع، لا تضرب. اليوم جبت لكم الورع، موت يا ورع. اضربك، اكيد لك اليوم. بس لحظة لحظة، خليني اشوفكم هالغراض اللي عندي. طبعا سوينا رحلة كهفية. طبعا شباب عنده diamond. diamond مو مالي. طبعا هاي diamond اعطاني اياها صاحب ال server مستر جيمز. سوينا رحله كهفيه وكل شيء. لا لا لا، ارجع ارجع، لا تضرب نفسك، انت محاصر. ارجع، اذا ضرب زين ما لحقتني كان قتلتك. موت يا ورع. تضحك وياه يا ورع. طبعا نسيت اشوفكم هذا البنك او المصرف. طبعا تصميمه كلش متعب، ما اعرف انه صممه. المهم خليني اشوفكم الفلوس الداخل، ايش رايكم اخمطه ولا لا؟ هسه اسرق البنك، ايش مكتوب هنا؟ وين ادري، عوفه. خليني اسرق المصرف. صرت لص. انا لص فارغ. فليت فليت، هذا واحد سارقه غيري. تعال يا الورع، يا الورع، هذا جاي يسوي؟ فصل عند الانترنت لو شنو هذا الورع؟ احكي يا الورع، يا الورع، موت يا الورع. يمكن ادم، يمكن فصل عند الانترنت. خليك له، خليك له. شنو هاي؟ شنو قسم دمي؟ ليش هاي؟ ليش هيك؟ راح انام هسه. تعال يا الورع، تعال يا الورع، هذول وحوش، انت اقتلهم. انا راح اقتلهم، اسحقهم سحقة الذين سحقوا. يا با تقتلهم، تعال نام. وينك؟ ها شو نمت؟ انا سحر. يلا شو ما يصير انام ليش؟ المهم صباحكم موقع، صباحكم عسل، حطوا like. شنو هاي؟ وين راح هذا الورع؟ تعال تعال يا الورع، تعال وراي، تعال تعال. راح هنا، تعال برا برا، راح اشوفك غرفة ما شايف مثلها، غرفة مال المشتركين. شايف غرفة المشتركين انت؟ ايه. مالت امتى شفتها؟ يلا يا الورع، تعال تعال، اضغط الزر، تعال تعال، خليني اشوفك شغله. طبعا هاي الطيارة صارت لي، ما اعرف منو بناها بس صارت لي. المهم هذا حصان راح اكتله. انا ممنوع تكتله. ليش؟ بس تكتله اقتلك. راح اكتله، اكتله. اكتله يا الورع، راح اكتله. اوف صقرك شرفت. شنو؟ صقر شرفت اسمه. اسمي يا شباب. المهم تعال اشوفك شغله بالبيت، غرفة سرية، غرفة مشتركين، اتحداك تلقاها. هذا البيت قدامك وروح دور براحتك. وين رايح؟ وين رايح انت؟ انا اصعد فوق السطح. يا فوق. تعال انزل، تعال ولك، تعال تعال يا الورع، تعال انزل انزل انزل، تعال اشوفك اياها، تعال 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 تعال. وينك وينك وينك؟ تعال، تشوف ذيك الخشبة؟ هاي الخشبة الفوق، شوف هاي الخشبة، تعال هنا هنا بالزاوية، وخر يا الورع، يا ال noob، يا الورع. هنا اكسر لك وحده، تكسر هاي وتكسر هاي الخشبة وتلقى البيت، تلقى الغرفة السرية. تعال تعال تعال، ادخل هنا، ادخل ادخل، شوف شوي شوي، امشي دنق وامشي دنق دنق، سوي shift وامشي. يلا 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 يا الورع. شو تشوف؟ شو تشوف؟ اشوف غرفة سرية. هاي غرفة سرية. اطلع يا الورع، اطلع يا ال noob. اسمع يا الورع، انا راح ادخل للغرفة وانت لا تدخل وراي، ظل فوق انت حراسة. سأتي وسترى. ايوه. المهم راح اشوفكم 1 2 3، وهاي الغرفة السحرية. سحرية؟ سحرية. غرفة المشتركين قدامكم. طبعا ما انا صممت، ساعدني بيها، انا ساعدت روحي. المهم جيفر جيمز وهاي ما موجودين الشباب. هاي موجود هنا؟ الورد، انت نسيته. طبعا هذا الورد راح اكتب بيه اسماءكم، ما عندي diamond، احنا ناس مفلسين، ناس فقرة. واول شخص راح اكتبه هو مصطفى العراقي. طبعا مصطفى يستاهل وتعليقاته كلش حلوة. واخر يا الورع، ما يصير اكتبها، ما يصير. ها هو لازم يكتبها، انا ما عندي XP او مستوى. واخيرا هذا الورع كتب اسم مصطفى العراقي على الورد. يا ورع يا noob، وين هي؟ يلا انطينا. واخيرا كملت الورده، هذا اسم مصطفى العراقي على الورده. وين اخليها؟ في اي مكان هنا راح اخليها، ويستاهل مصطفى. طبعا اللي يريد يدخل غرفة مشتركين يكتب تعليق حلو راح يدخل غرفة المشتركين، او يدفع فلوس، يدفع فلوس حتى يدخل غرفة المشتركين. المهم اللي يدفع فلوس يدخل غرفة المشتركين. طبعا نتشاقى. هذا الورع كتلة ولا؟ موت يا الورع يا ال noob، لا تضرب يا ال noob، اطلع برا، يلا يلا برا، بعد لا ترجع. طبعا جانا احمد، صديقنا احمد بال server اللي قتلني. هذا عذاب ما تقتلني. وينك؟ المهم رجعت واخذت غراضي. اطلع برا برا، كتلة كتلة، اركب ورا، اركب ورا، بس خليني اجيب له السيف. لحظة لحظة، خليني اجيب له السيف. وين رحتوا؟ وينكم؟ لحظة لحظة، وينكم وينكم؟ انت روح كتلة، ساعدني. كذا كذا، لا تخليه يفلت، لا تخليه. كتلة كتلة، حيل حلوة يا كتلة، كتلة كتلة يا ال noob يا الورع، كتلة كتلة. وقف، شوف وقف علي على اغراضه. شوف هو انفلت، وقف وقف، علق. ها فصل عند الانترنت. واخيرا قتلت الورع. سحقناه سحقا. هذا ان اغراضه ناخذها ولا؟ عوفن عوفن عوفن، تعال تعال تعال، عندي شغله. سرقة حرام يا ولدي. اسمع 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 اسمع، تعال نام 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 نام، اول مرة نام. صباحكم اوقع، صباحكم عسل. طبعا اريد ريوق، سوي لي ريوق، اريد لحم، اعطيني هذا اللحم كله. أعطيك احلى هديه. يا هديه. اللحم كله. هذا كله لي. ريوقك. يكفيك اسبوع. يا اسبوع، هسه 5 دقائق اخلصه. شو ما يصير اكل. المهم، ها، تذكرت شغله، جيفر جيمز يطلبني فلوس، سرقت منه لحم كم حلقة ما اعطيته. انا اعطيه فلوس. تعال تعال تعال، روح ندفع فلوس جيفر جيمز، تعال. هذا الحصان الورع، موت يا الورع. حصاني. منين جالك؟ اشتريته بفلوس. المهم تعال تعال، خلينا نروح ندفع فلوس اول مره. شنو هاي؟ ها، مال المنطقة مال spawn. تعال تعال للمطعم اول مره، خلينا نروح المطعم. واخيرا وصلنا لمنطقه المطاعم. انتظرني. وي، شو انتظرك؟ تعال ادخل، تعال تعال تعال. انا منين سرقت اخر مره؟ ها، من هاي اخر مرة سرقت، هاي تشوفونها؟ سرقت، ما انطيته فلوس. المهم هاي قدامكم، راح ادفع دايموندتين هنا. زين. هيك شيء عليك طلب هواي. دايمونده واحدة مال الفلوس اللي يطلبني، ودايمونده ثانية هديه. اول انا راح اعطي دايموند هديه. المهم هاي الدايمونده هديه من عندي، لحتى بعد ما اسرق من عندي، ها، ما راح ارجع اسرق من عندي. طبعا هذا دايموند طبقته من احد الشباب. المهم هو الدايموند والله بس خلينا نشوف ارباح، ايش قد عنده ارباح؟ لا، وخر وخر، هذا شوف ايش قد عنده ارباح، ايش قد تتوقعون؟ واحد، شنو هاي؟ مستحيل، هذا كل الدايموند عندي. لا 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 لا، خلي السده، ما لي علاقه، فلت فلت فلت. لازم ابوقه. شو تبوقع؟ اوفا اوفا اوفا، لا لا يورطنا. اطلع اطلع، تعال نطلع برا، تعال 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 تعال. هاي شنو الصندوق؟ هاكاي هديه دعبول، ما ادري شنو هذا. المهم تعال اطلع برا، تعال اطلع. طبعا هاي منطقة المطاعم كلش كبيرة، ما اعرف ليش ما بانين بعد مطاعم. ايش رايكم ابني لي مطعم الحلقة الجاية؟ اسوي مطعم مال همبرجر. هاي شنو هنا؟ بس لحظة لحظة لحظة، شنو هاي؟ وين ادري، يمكن واحد يسوي مشروع هنا. المهم بس لحظة لحظة، خليني اكل اول مرة. هلا هلا، شوف ايش لقيت، لقيت هذا الورع جاي يسرق. كذاب شباب، قاعد ابوق. هو البوق سرق. ارجع ارجع، انا لك. احترم نفسك ليك. اطلع اطلع اطلع، تعال تعال يا الورع، كضيت الورع يسرق. تعال تعال، هذا البنك هم بعد سرقه. شنو هالبيت؟ لا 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 تضرب، لا لا تضرب، لا تضرب. يجب ان اقتلك. طير من عندي قلبي الورع. وبنهاية المقطع لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات وتحطون لايك، ورابط قناة هذا الورع بالوصف. واشتركوا لان راح اوزع طيارات عطلانه. طيارات عطلانة؟ وثلاجات. يا الورع يا الورع. شوفوا شباب، الورع طلع من السيرفر، راح افجر بيته. استحي انا هنا. منين جيت يا الورع؟ لا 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 تضرب، راح اموت راح اموت يا الورع. لا متت. حيل تستاهل. ليش لك وين رسبني هسه؟ شو رجعني؟ فوق بيتي. شنو هاي؟ وي. بس طيح. اهم شيء اغراضي، الورع لازم انتقم منه.